عليكم، صباح النور المتتبعين ديالنا العزاز الغاليين. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم بخير وعلى خير؟ نتمنىكم تكونوا بصحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا رب العالمين. عيد مبارك سعيد، نتمنى لكم ان شاء الله يا ربي يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وبكل المتمنيات يا رب العالمين، وباش ما كتمناو يا ربي، والشفاء لكل مريض والرحمة لجميع موتى المسلمين اجمعين يا رب العالمين يا ربي. كيف دوزين هذا الصبيح هذا؟ على خير وبخير، ونتمنىكم تكونوا على خير يا احلى متتبعين العزاز الغاليين. كيف ما كتشوفوا حنا دايرين الفطير ديالنا، والميمه راه جات من الجامع دابا، وغادي نمشيو ان شاء الله يا ربي باش نباركوا لها العيد ان شاء الله. ثم صباح الخير ماما. بنوتي بيضا، مبروك عواشركم، تعاودوا. تعاودي تعاودي بالصحة والسلامة. صباح الخير. حنا مشات الجا. ان شاء الله طول العمر ان شاء الله. طول العمر. مبروك عواشرك امي، تعيدي تعاودي ان شاء الله بصحيحة وهنا وطول العمر ان شاء الله، وشي حجه ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. تعاودي ان شاء الله، العروسة عاود ان شاء الله يا ربي، نفرحوا بها حتى هي يا ربي، والالهام وهذا بالنجاح ان شاء الله يا ربي يا ربي، بكل المتمنيات للجميع. راجل كبير بعقلو بالنجاح ان شاء الله يا ربي. عواشركم مبروكه. الله يبارك فيك. جيبوا الكراسة، جيبوا الكراسة وبس نجيبوا الكراسة. ماما وعطيك تحية للمتتبعين. نسيتي. السلام عليكم، مبروك عواشركم، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والهنا، واللي مريض الله يشافيه، واللي صحيح الله يزيدو صحيحته. امين يا رب. عواشركم ديال كلهم البعيد والقريب وجميع المسلمين من الوطن حتى خارج الوطن داخل الوطن ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله انتم كتشوفوا حنايا حتى حنا دايرين واحد القبيلة ديال الخير، وها هو موجود، وكل خير في كل دار. ايوا تصوموا ان شاء الله بصحتكم وتعيدوا بصحتكم وهنا امين علينا ولكم وجميع المسلمين. امين. ايوا الله يخلي لكم مطرعي ويعطيكم ان شاء الله النجاح. ايوا طلبوا معنا حتى حنا الله يعطينا ربي باش نعطيو، وطلبوا معنا ربي حتى حنايا ان شاء الله يعطينا ربي شي رزيق يكون سالم من عند الله سبحانه. الصحة والسلامة ماما هي الاساس. ايوا هذا هو هادشي اللي كاين. تعيدوا نتوما وليداتكم وصحيحتكم، واللي مريض الله يشافيه ويعافيه، والله يجعل سيدي ربي يكون معنا ومعكم. الميمه راه عاد جات من المصلى المتتبعين. عاد جات من المصلى. الله ديك الاجواء ماما كي دايرة ديك الاجواء؟ ما لقيت ما تبارك الله العاشق النبي، بارك الله عمرات الدنيا والحمد لله، والباق على كل جهة وطريق. وتبارك الله كيصليو وكيقولوا للناس اش غديروا، اش غتقولوا، اش غترحموا، اش غتصدقوا، اش غتخليو الاخرة ديالكم. واحد الجو زعما ما كنا كنسمعوه من هنا كيتسمع بحال راه معانا، لحقاش القريب كانت الهضرة هنا. ايوا هذا هو. ايوا الله يجعل الصيام يكون مقبول ان شاء الله. ان شاء الله وخلينا ربي العمر ان شاء الله، الشوال ديالنا عاوتاني ان شاء الله يا ربي. ايوا هذا هو، تعيدوا بصحتكم والهنا ان شاء الله. ان شاء الله. ايوا واللي بعيد الله يجيبوا لوالديه ولحبابو على خير وبخير. امين يا رب. ايوا هذا هو ان شاء الله يا ربي، وعيدكم مبارك سعيد. ايوا حبابي ولفتوا مع الفطور ولا مازال؟ حنا راه ما قديناش نفطروا. انا جيت الصباح ندوق اتاي، جيت ندوق اتاي وجاب لي بالي راه بحال صايمه. ولفنا والله الا ولفنا. لا مولفين باقي. ايوا الحمد لله والشكر لله، وكنتمناو سيدي ربي الحبيبي يقبل منا ومنكم يا رب العالمين. وهذا الشيء اللي كاين حبابي الغاليين. وكلمه لمريم. السلام عليكم متتبعين ديال خالتي، مبروك عواشركم، تعيدوا تعاودوا باش ما كتمناو ان شاء الله صحيحه وهنا ان شاء الله باش ما كتمناو ان شاء الله يا ربي. صافي batterie faible بارك عليها. كتحشم زعما راه في الواقع ما كتحشمش، وفاش كتجي الكاميرا كتحشم زعما. ايوا نتوما قولوا عيد مبارك سعيد. يلا عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليكم علينا وعليكم الصحة والهنا بكل المتمنيات، كل المتمنيات. امين يا ربي يا رب. وانتيا عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. أمل ضحى وما قدرتش تزعي انا راه عادي، راه بحال اللي كت. انتيا السلام عليكم متابعين. نروح ليك هذه يلا زيد. اللونه ديالنا. مبروك. عيد عيد مبروك مبارك. العيد. علينا وعليكم. المتبعين ديال ماما. المتابعين ماما. ديروا لنا j'aime. ديروا لنا j'aime. خارج الوطن داخل الوطن. برافو نور. اللونه ديالنا، برافو. يلا هينا. مبروك عواشركم المتتبعين ديال اختي سناء العزاز. دابا راني وليت انا منكم، كي بقيتو مزيان هانيين اموركم مزيان الحمد لله. هاد الصباح هذا كما كتشوفوا رحنا جايين ضياف عند سناء نفطروا معاها. ايوا نتمناو هاد الشيء يكون في وكنشاركو. المستوى ان شاء الله، كنشاركوه معاكم. ايوا هاد الشيء اللي كاين. هادشي اللي كاين المتتبعين، حنا بارطاجيو. ديروا لنا les j'aime. الحمد لله كنتجمعوا. راه قلت لهم اجيو فطروا معانا ونتجمعوا كاملين. راه كان تا خويا وكان راجل اختي راهم خرجوا. ايوا وهادشي اللي كاين. المهم هو تجمعوا وصافي. شاركنا معكم هذا الفيديو ديال الصباح ديال العيد، وكنتمنى تقبلوا علينا يا ربي ونكونوا خفيف ظرف على قلوبكم وعواشركم مبروكه. المهم غادي نقولوها لكم ونعاودوها لكم، حيت كنحماقوا عليكم يا احلى متتبعين، وكنتمناو لكم ان شاء الله يا ربي نهار مبروك. وهذا الشيء اللي كاين، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. كنحماقوا عليكم، وما تنساوش les likes و les commentaires زوينة ديالكم، تهلاو في راسكم. ودابا نفطروا ان شاء الله معكم. المهم ديما الجديد ان شاء ايوا الله. من عاش ان شاء الله العام الجاي يا ربي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ربي العمر. وماما اش نقول لك، حنا غاديين في يد الله، ما تقدرش تعرف الانسان واش يعيش. ايوا كنقول ان شاء الله واش يعيش العام الجاي. عرفتوا البارح المتتبعين انا اقسم بالله فاش علنوا على غدا العيد وبدا كيدير داك الغيطه، عرفتي لحمي تبورش اقسم بالله. ما عمرني حسيت داك الاحساس، اقسم بالله انا ما عمرني حسيت داك الاحساس. قلت لهم ياك ما بعدا وقال هذا اخر رمضان ليا. والله يستر. والله الا يجعلها من طول العمر. والله العظيم لحمي تبورش عليا، وحسيت بحال رمضان مشى كيسبق. والله القسم زعما دغيا داز. ايوا الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد الحمد لله والحمد لله على ربي. والمهم حبابي الغاليين تهلاو لنا في راسكم، واللي درنا غنشاركوه معكم ان شاء الله يا ربي. وحكا الهام تبان معنا، نسينا لاله الهام الكاميرامان. الكاميرامان غادي يبان معنا ويبارك لكم العواشر المتتبعين. اجا حبيبتي حدانا وباركي العواشر المتتبعين ديالنا العزاز، راه مولفين معاك. وهي لاله هيا لاله الهام. وقيله ما عرفتش باقي كيضرب الشعر ديال دوزي على صافي عاوي شوية. المتتبعين كيف بقيتو مزيان، مبروك عواشركم، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله باش كتمناو بكل متمنيات يا ربي. نتمنى لكم ان شاء الله طولة العمر والصحيحه يا ربي. ايوا كما كتشوفوا حنا هاد الصباح هذا مجموعين الحمد لله، وزعما احسن حاجة كتكون في هاد العيد هي بنادم كيتجمع وكيجيو الاحباب وكتكون واحد الاجواء عاوتاني. تبارك الله على لاله الهام، راكي منورة هاد الصباح. داكشي اللي كاين. يعطيك الرضا. امين يا ربي امين. راه عيدات معنا لاله الهام، عيدات صراحة الله وجدات بزاف، ولفتها حيت كانت كتقرا عندي صراحة، وفرحتني حيت جات عيدات معايا، ولا لا يخطيها عليا حتى هي عزيزه عليا بزاف صراحة الله. كتعاونك شوية بزاف كاع وظريفه وبنت الناس الله يرضي عليها. حنينه بنت حنينه فيا الصراحة، ما كتقدش عليا صراحة الله، وكتحترمني وبزاف د الحوايج. المهم ال caractère ديالي كيجي مع ال caractère ديالها، هادشي اللي كاين بهذا المفهوم. صح كنتفاهموا انا وياها، ندخلوا الكوزينة بجوج. المهم يعني ماشي انا نوض مثلا نقضي الشغل هي تجلس ولا بجوجنا هكذا، يعني متفاهمين الحمد لله. يعطيها الرضا. اي والله يرضي عليهم كاملين. المهم تبارك الله راه ما شاء الله البنيات ديال خواتاتي وديال تبارك الله كلشي كبر الحمد لله، الله يرضي عليهم والله يحفظهم والله يسهل عليهم اللي كيتمناو في خاطرهم. امين يا ربي امين. وهذا الشيء اللي كاين هادو هما الحباب. ايوا المهم تهلاونا في راسكم ومع السلامة، وعيد مبارك سعيد.